إخراج حلقة اليوم. صباح النور، كذلك سلام كبير للخولة اللي معنا واللي غتستقبل مكالماتكم. فخولة اليوم اللي غتجاوبكم، عيطوا لينا من دابا حتى الساعة 11 باش يعني تقولوا لنا يعني شنو اخباركم مع الاكل مع التغذيه. اذا غذائنا فهو دائما اولويه. كنفيقوا الصباح شنو غنفطروا، شنو غنتغداو، شنو غنتعشاو، فين غنمشيو. الا مشينا اي مكان كنبغيو ناكلوا حاجه اللي هي مزيانه. الناس اللي مسبعين بطبيعه الحال نظام غذائي او لا ريجيم فكيبغيو ياخذوا يعني دائما يكونوا عندهم توازن في الاكل. والناس اللي تيكون عندهم زياده في الوزن فيكون هذا هو شغلهم الشاغل دكتور. نعم. فهذاك الزياده في الوزن غالبا ما كنخرجوا بها من فصل الصيف. فكندوزوا الصيف الاغلبيه الناس كيتزادوا، ولو كاين اللي كيتزاد بعض الكيلويات، كاين اللي كيتزاد واحد الكيلويات كبار، كاين اللي كيكون ما كان متبع حميه وما باقيش يقدر يكملها حيت فصل الصيف. نعم. فهاد المشاكل كلهم نورمالمون خص الواحد يتدارك في هذا الفصل، في بدايه فصل الشتاء، لانه الى او الخريف، لانه الى دخل هذا الفصل فكيولي عاوتاني مشكل كبير وصعوبه في النقصان في الوزن. لا ميم شوز بالنسبه للاطفال. فالاطفال كيكونوا متعودين على واحد النمط يعني شويه نقولوا مريح ليهم، متسيب، فهمتي. ما كان في الصيف ما كيكونش يعني ما كيكونش شي كونترول كثير على الاكل. وحتى حتى لورغانيزاسيون ديال الاكل ما كتكونش، حيت ما كنبقاوش ضابطين التوقيت، ما كنبقاوش يعني منتظمين في السوايع ديال الوجبات ديالنا. نعم. اون فوا كتبدا هاد لا سيزون كيبدا عاوتاني ضبط الامور. وكيحسوا نيت بالاطفال بواحد داك لو شونجمون اللي كيأثر لهم حتى على التغذيه ديالهم. نعم. فكتلقاهم كينوضوا الصباح ما كيقدروش يفطروا مثلا، حيت مولفين كيفطروا معطلين، ما كيقدروش اصلا ينوضوا الصباح بكري، ما كيكونش داك النشاط، ما كيعاودوش يلغوبرين كيف ما الاول. كاين اللي كيجي فقدان الشهيه مازال ما كيولفتش ياكل كيف ما الاول، يعني كيف ما في ايامات المدرسه. كاين اللي بالعكس كتجي شهيه مفرطه، حيت كينوض الصباح ما كيفطرش، من بعد فاش كيجي مثلا مورا ليكول فكيكون يعني واحد الاحساس بالجوع كبير، وكيولي كياكل اكثر من الكميه اللي كان خصو ياكلها، اولا بمره ما تيبقاوش ياكلوا في الوقت اللي كيكون محدد. فهما كتكون يعني حتى طريقتهم او لا وقت الجوع عندهم كيكون مختلف على الوقت ديال الوجبات. فهذا واش هي من المشاكل اللي كتعانيوها مع وليداتكم وكيفاش كترجعوهم للسيستم. طيب قبل ما نبداو الحديث ديالنا ناخذ اول اتصال في الدواء معنا اليوم. هي لطيفه من الدار البيضاء. صباح الخير لطيفه. لاباس الحمد لله. مرحبا بك لطيفه. نتعرفوا بك فين بلاصه في كازا؟ من مدينة البيضاء. من بلاصه؟ عين السبع. من عين السبع. مرحبا بك. قولي لي لطيفه شنو عندي نحافه المسيطره، طيحت هاد الايام طيحت 10 كيلو، وعندي فقر دم الحاد، ودابا المشكل تبغي ناكل ما كنقدرش. طيب كنسمع، شوفي لطيفه كنسمعك شويه يعني مقطع. فقولي لي من الاول قلتي انت شحال في عمرك بعدا؟ ناخذوا الوزن ديالك والسن ديالك. عندي 29 سنه. نعم 29 سنه. وقلتي كنتي دايره حميه. لطيفه نعم لطيفه قلتي كنتي دايره حميه غذائيه. لا ما كنت دايره حميه، انا عندي فقر الدم، يعني ما كنقدرش ناكل، عندي بوم زوين ما كيخلينيش الشهيه عندي ناقصه، نبغي ندير شي حاجه اللي نولي ناكل بها. نعم نعم. سؤالك الفدوى. نعم. شحال عندك دابا في الوزن؟ الوزن 47 كيلو. 47. واش مثلا كنتي كتاخذي شي تريتمون او ديبي؟ عمرك شفتي شي طبيب دوزتي على الفقر الدم حاد عندك في بالي؟ حيت يلا مؤخرا، يلا دابا 3 شهور باش دوزت انا ديك ثاني بالمار وتاع الحديد. نعم ما لقاها في الخزان، لقات لها تلخص لها شي حاجه. دابا الشهيه عندك ما عندكش عندها فقدان شهيه. اي حاجه بغيت ناكلها ما كنقدرش، نحس براسي صافي شبعت. داكوغ واخا. 47 كيلو. اسمحي لي غير الطول باش الدكتوره تضبط معاك الامور مزيان. مترو 60. مترو 60. نعم. دابا انت لطيفه على حسب ما فهمت بلا انت هذا المشكل ديال عندك نقص او يعني مشكل ديال فقر الدم ونقص في الشهيه، وبغيتي يعني نظام غذائي اللي هو يتوازن مع
طبيعه الجسم ديالك وبغيتي انك تنفورسي راسك يعني بالفيتامين وهذا باش ما يبقاش عندك هذا المشكل ياك. كذا. شكرا لك لطيفه، صباحك مبروك. شكرا لكم. طيب نبداو بلوكا ديال لطيفه فدوى باش حنا الناس اللي كيسمعونا تا هما ما يطيحوش في هذا لو بياج. لان بزاف د الناس كيكون عندهم ديك سوء التغذيه او ما تيتاكلوش دي فوا ميم تيكونوا داروا بزاف لي ريجيم وطاحوا في لي كارونس اللي هما نقص كبير في الفيتامينات، طاحوا في مشاكل بحال نقص فقر الدم. 47 كيلو بانت ليا ناقصه بزاف يعني هزيله في هي ناقصه بالنسبه للطول ديالها. نعم. غير اللي خصنا نعرفوا بان الناس اللي كيكونوا كيعانوا من فقر الدم فهما كيكونوا بحال قلتي الاكسجين في الدم ديالهم ناقص، لانه الهيموغلوبين اللي عندنا في الجسم هما اللي كيكونوا كينقلوا الاكسجين وكينقلوا الحديد في الجسم. نعم. فبلوس كيكونوا ناقصين بلوس كنحسوا بواحد لا فاتيغ توت لا جورني، كتحس بلا بيرسون فريمون عندها مشكل في التنفس، عيانه النهار كامل ما بغاتش دير حتى شي ايفور، وهذا الشيء كيترتب عليه انه كتفقد الشهيه اون باراليل. فالا ما كانش كتاخذ ان تريتمون ولو تريتمون ما كيعطيش لي في ديالو نقولوا في اون سيمين ولا 2 سيمين، خص مينيموم 3 موا دو تريتمون اللي هو كيكون افاز دو فير، وكاين خصنا نورمالمون تاخذ حتى مكملات غذائيه من ناحيه تكون غنيه بالبروتينات وتكون غنيه باملاح معدنيه وايضا غنيه بالدي زونتي اوكسيدون اللي هما غيعاونوا مضادات الاكسده اللي غيعاونوها باش انها تزيد يعني تحد من ذاك المشكل تاع الاكسيداسيون اللي كيكون داخل الجسم وتدخل اكسجين اكثر للجسم ويترسخ ايضا لو فير باش تستفد من لو فير. حتى لو تريتمون اللي كتاخذ ديال لو فير الا عندها مشكل مثلا في المصران فما كتقدرش تستافد من هذاك لو فير. فبالنسبه يعني كتنقص من الامتصاص. نعم اكزاكتومون. فكيكون ضروري لو تريتمون خصو يكون مترافق مع دي بروبيوتيك اللي هما مكملات غذائيه اللي كيعاونوا على انه تزاد كديك لا فلور انتستينال اللي في او نيفو ديال المصران وكتعاون على الامتصاص ديال المكونات الغذائيه ماشي ديال الاغذيه من المكونات الغذائيه، حيت كل ما امتصات بروتينات كل ما امتصات املاح معدنيه فيتامينات ومنهم الحديد كل ما كتحس هي بالتحسن وكل ما ايضا كيبان عليها يعني لي في ديال داك لو تريتمون اللي كتاخذ. هما من هاد يعني المشاركه ديال السيده لطيفه من الدار البيضاء فغادي ناخذوا واحد العبره اننا التغذيه ديالنا خصها تكون دكتور متوازنه. بمعنى يعني حنايا ما نبقاوش ناخذوا النوع التنويع الغذائي مهم. التنويع الغذائي وبالنسبه لهاد الحاله ديال لي كارونس خصك لي كومبينيزون اليمونتير يعني خصك تاخذي مكون اللي غيعاونك باش تستافدي من التركيبه الغذائيه اللي كتكون. والتركيبه الغذائيه ما تنديروهاش من راسنا وماشي من الانترنت. ما يمكنش تعرفها فوالا ما يمكنش تعرفها الا ما كنتيش يعني مختص او تشوف اخصائي اللي ينصحك في هذا المجال. فبالنسبه مثلا الحديد ضروري كيكون اكومباني بلا فيتامين سي باش كنعاونوا اننا نستافدوا اكثر من داك الحديد ونعاونوا في الامتصاص ديالو. ولكن كيف قلتي عندك موفيز فلور انتستينال فالامتصاص ديال هاد المكونات كاملين ما كيكونش، فكنخدموا على النيفو ديال المصران باش نعاونوا في الامتصاص. ومن بعد كنجيبوا مكونات اللي غيعاونوا على تثبيت هذاك لو فير اللي هي لا فيتامين سي كتعاون على انه تثبيت لو فير في الجسم في الخلايا بطبيعه الحال وتسهل امتصاصه اكزاكتومون بوندون لو تريتمون ولا فاش تاخذ مثلا لو تريتمون ديال لو فير خصها تاخذ معاه دو لا فيتامين سي سوا سينثيتيك سوا ناتوريل يعني سوا تكون سو فورم دو كومبليمون اليمونتير يعني دواء ديال الفيتامين سي سوا كتكون تنويع غذائي اللي هو فيه من الاحسن مثلا المكونات اللي فيهم لا فيتامين سي غالبا فواكه كل ما هو ملون بحال الليمون بحال بزاف الكيوي بحال لي فريز بحال لي فرامبواز. اذا حنايا فاش كنفكروا في الكيوي ولا في الاورانج فاحنا كنقولوا فيه فيتامين سي اكثر من غيفيدنا لنقص الحديد. نعم فالكيوي خصها مثلا هي كل نهار تاخذ ان كيوي مثلا شاك جور مع لو تريتمون ديال لو فير وكناخذوا لو تريتمون كيلوغرام واحد واخا يكون عندنا نقص الشهيه خصها تفرق هذاك الكيلو مثلا لا ماشي كيلو ان كيوي باردون فخوي سمعتي كيلو كي غدير لها وهي كتبان لي لطيفه ديك 47 كيلو غتكون هذه شهيتها ضعيفه غير حيتاش افيك لو فير كي قلت لك كيعطي داك الانيمي وخصوصا الا كان عندها المشكل ديال الانيمي حاد
كيأثر بزاف على الشهيه وكيأثر على سي تو فو النشاط ديال الجسم. ما كيبقاش الجسم كيف ما الاول نشيط وحركي وهذا. نعم. فكي قلنا باش نعاونوا باش نستافدوا من لو فيغ ضروري اسوسي لا فيتامين سي فو اسوسي افيك لو تريتمون. يعني فاش نكون كناخذ الحبه ديال لو فيغ ناخذ معها لا فيتامين سي، اما كي قلت نتناول واحد لو فروي ولا ناخذ الدواء او لو كومبليمون اليمونتير. باردون. بي ابخي خصنا ناخذوا هادوك بجوج، يعني لو تريتمون المكمل الغذائي خارج الوجبات. نعم. باش كنعاولوا اننا نستافدوا اكثر، وقلنا نلعبوا على المصرانه ولا لا فلور انتستينال. ايضا بالنسبه للشهيه فضروري خصها تطلع من نسبه البروتينات في الجسم باش كتعوض هذاك لو موسكل عندها يعني ما كيضعفش ليها لو موسكل. نعم. فباش نعوضوا العضلات كنزيدوا في البروتينات الطبيعيه ماشي لي بروتينات الاصطناعيه، من لحم الدجاج مثلا، حوت، لا داند، بيض وحليب ومشتقاته، هادو كلهم تيتكونوا خصهم يكونوا في كل وجبه. نعم، وهذا شيء اساسي وضروري. اذا لطيفه نعم. ان شاء الله تكون فاتك هذه الاستشاره مع دكتور فدوى بلوك. فقط خاصك ضروري متابعه طبيه ومتابعه عند اخصائي تغذيه. نختاروا اخصائي تغذيه بطبيعه الحال يكون قريب لنا، يكون يعني من تعطلوش عليه باش بحال هاد المشاكل فكترتب على مشاكل اقوى. فمن دابا تعتق راسها ومن دابا تكمل او تاخذ اكل اللي هو متوازن. ماشي حيتاش ضعاف، لا ما غنحتاجوش خبير تغذيه. خبير التغذيه ماشي غير فقط باش ينقص لنا الوزن، لا يرتب لنا حتى التغذيه ديالنا. من بعد الفاصل غنكملوا الحديث على الاطفال وامتى خاصنا نمشيو عند خبير التغذيه بالنسبه للاطفال ديالنا، لانه مهم جدا في حالات ان فقدوا الشهيه، في حالات انهم يعني ما كياكلوش في وجبات منتظمه او اكلهم ما بقاش بحال الاول. ناخذوا فاصل سريع وراجع لكم دائما مع راديو بلس وبرنامج بيت سعيد. بقوا معنا. بيت سعيد مع فدوى هرات. اليوم مرحبا بكم، مرحبا بالاتصالات ديالكم واستشاراتكم. رفقة دكتورة فدوى بلوك اخصائيه التغذيه والحميه العلاجيه. فدوى حائزه على دكتوراه باردون، يعني غادي نعطيك الوصف كامل. حائزه على دكتوراه وماستر تغذيه جوده الطعام المصنع في اطار تحت كذلك جامعه اوفيك ببرشلونه، وحائزه على شهاده في الحميه العلاجيه عند الاطفال من جامعه الطب بالرباط، مؤطره في معهد دراسات الشبه طبيه بمراكش هنا في مراكش IHEPS. بالاضافه لانك دكتور مختصه في المتابعه والمرافقه الشخصيه، بمعنى أن في المركز كونيتري كوتش ونوتريسيون كوتش في مركز كونيتري للتخسيس كحصص الرياضة في المسبح وحماية الأمراض الغدد والسكري وكذلك أمراض القلب والشرايين والكلي. حماية الأطفال اللي هو موضوعنا تقريبا اليوم غادي نعطيو عليه إطلالة، ولكن أكيد غنعاودو نرجعوا له. نعم دكتور. فقدان الوزن وزياده في الوزن هذا شغلنا الشاغل، هو حمايه الرياضيين. فمرحبا بك مره اخرى. قبل الفاصل وقبل ما تكون معنا لطيفه في الاستشاره ديالها المشكل ديال او نقص او فقر الدم، هضرنا حتى على الوليدات الصغيورين دابا مع تيتبدل عليهم بزاف سيستم تنقول، بمعنى ساعات الاكل ونظام الغذائي كيوليو غاديين وكيزيدهم لي زاكتيفيتي ثاني دكتور. فكيوليو شنو كيديروا؟ وقت الفطور، لانهم هما مولفين مثلا غيفيقوا مع وغادي يفطروا حتى العشرة او 11، خاص يفيقوا دابا مع 7 ونص تلقاهم كيفطروا، لان 8 ليكول مثلا. ميدي خاص وقيته الاكل وقيته الغداء، لان مع ميدي غيجيو غادي خصهم يتغداو، عاوتاني كاين اللي غادي يرجع ليكول مع الجوج. كاين يعني هنا كندخلوا لواحد السيستم اللي خاصنا نحترمه. كيفاش دكتور نقدروا ننجحوا هاد المعادله ونرجعوهم للسيستم ديالهم بطريقه اللي هي مزيانه؟ دونك اول حاجه ضروري نحافظوا على وجبات الفطور. ضروري ان الاطفال اون فوا يفيقوا نحاولوا نفيقوهم بكري ونحاولوا نحافظوا على ديك الوجبه ديال الفطور اوبليجي. واخا ما يبغيش يفطر، واخا ما عندوش شهيه، ولو كاس ديال الحليب، ولو تماره، ولو مثلا طريف ديال الخبز، ولو اي مكون. المهم يكون مكونات طبيعيه واللي عرفناهم غيشبعوهم وغيعاونوهم في التركيز في القسم. ولكن علاش كنديروا هذه العادات؟ باش نحافظوا على ديك الوجبه ديال الفطور اوبليجي، حيت غيمشي الطفل مثلا كان كيفطر داك العام، هذا العام ما عجبوش ولا ما مساليش ولا ما كاينش الوقت ولا ما فيش ما ينوض ولا ما عندوش شهيه
وهذا كيمشي على طول العام وهو غادي بنفس السيستم. كيلقى راسو عام على عام او لا نهار على نهار، فهو كينسى ديك وجبات الفطور، كيولي جسمه هزيل، كيولي ينقص في الوزن بسرعه، كيبقى مرض. اللي كيولي الجسم ديالو هزيل حيت ما كياكلش بزاف، وكيولي كيفقد الشهيه، وكي قلتي كيترتب عليهم امراض اخرين. وكاين العكس، وهذا اللي خطر واللي كنخاف منه، هو انه كيتزادوا في الوزن. حيت 30% من الناس اللي ما كيفطروش فهم معرضين لمرض السمنه. نعم. فخاصه الاطفال. فإلا حافظنا على ديك وجبه الفطور فحنا كنوقيو اطفالنا من ان يظهر عندهم مشكل ديال السمنه من بعد. داكوغ. هذه من جهه اخرى، فاحنا خاصنا نحاولوا اننا دائما يكون جميع الوجبات تكون مكونات طبيعيه، ونعلموا وليداتنا بانه هذوك الاطعمه اللي نقولوا لي فاست فود وهذوك الاطعمه المصنعه وكل شيء ما يمكنش نقولوا بانهم ما كياكلوهمش نهائيا، كياكلوهم الناس وكيستهلكوهم. غير نحاولوا ان يكون الاستهلاك بواحد النسبه قليله. مشكله اننا حتى الاباء ما كيردوش البال ان ما بين الوجبات كاين دائما دكتور كاين ديك سناك والشيبس وكاين الحليوات وكاين، فما كنكونتروليوهمش لان ديك الساعات كيكونوا على برا يقدروا يشريوهم. يقدر يكونوا لي بارون ما كيكونتروليوش، ولا يقدر لي بارون كيكونتروليو، ولكن المشكل في المدرسه. فكاين مدارس مالوغوزمون الى يومنا هذا كيعطيو يعني دي بيسكوي، كيعطيو دي برودوي اندستريال بالنسبه للاطفال. في يعني في لابوز. وهذا نورمالمون من بين الاهداف ديال المدرسه هي انهم خصهم يمنعوا هنا كنحيي بزاف واحد المبادره زوينه خداوها بزاف لي زيكول. نعم. ان في الوقيته ديال الكوتي كيفرضوا ان اولا كيطلبوا لي بارون ان كل نهار من لي بارون اللي في ليكول، لانه ماشي كل نهار واحد ياخذ يعني بادره ياخذوا يا اما الكيك للجميع يا اما يعني هكذا كيحفز طبيعي، يا اما فواكه. نشري مثلا غير فاكهه لولدي من احسن بكثير من انني نشري لي يعني بسكوي او ماده مصنعه، او لا فلوس يشري هو بوحده. هذا هو المشكل. فنحاولوا اننا علاش؟ لانه هذاك الشيء كيترتب على لو روندمون سكولير ديال لي زيتيديون. ماشي انا كنعطي هذوك المواد المصنعه وتغذيته نظام غذائي مرون، نعم، والسكريات بزاف، وما كياكلش في الوقت وما كياكلش مزيان وهذا. وفي الاخر نجي في الاخر الشهر او في الاخر ديال السيمستر نقول له ما جبتيش نقاط مزيانه، ما نجحتيش بحال صحابك. معروف على ان الفطور الصباحي مهم جدا، يعني الفطور ماشي نسمعوا الفطور هي نعطيوه اي حاجه ولا تبقاي تحطي له، يعني الفطور ديك التغذيه خاصها تكون بحال مثلا لي فيكولون اللي تيكونوا يعني يمكن تكون اكثر هذا ضروري لي سيريال كومبليت، لان فيها سكريات اللي كتعاون الجسم انه يبقى بطيئه. نعم. في بطيئه الامتصاص، يعني ان الجسم ما كيحس بالجوع، كيبقى عنده واحد الطاقه متجدده كيستعملها مده ساعتين تقريبا ولا 3 سوايع. هذه من جهه اخرى. والحاجه المهمه هو انه غني بالفيتامينات دو جروب بي، وهذه الفيتامينات عندهم بحال قلتي دور كبير في لو ترافاي سيريبرال، في انهم كيحافظوا على لي نورون، انهم كيعاونونا في التركيز، كيعاونونا في يعطونا في واحد لو روندمون اكثر، يعاونونا في لانتيليجونس اون جينيرال. دونك كل ما كانوا هادو في الوجبات وخاصه في وجبات الفطور، كل ما كنضمنوا ان ولدنا بيمشي للمدرسه وهو في واحد النشاط، وغيمشي والدماغ ديالو ايفيي وغيكون واحد التركيز اكزاكتومون. اما الا كان مثلا سكريات مصنعه فما كفيهاش هاد المكونات، والمشكل اللي كيوقع هو ان هذيك السكريات المصنعه كتستهلك لينا الفيتامينات والاملاح المعدنيه اللي في الجسم باش تهضم هي في الجسم. فكنوليو في بلاصه ما نزيدوا مكونات لولادنا كنعطيوهم مواد اللي هي كتستهلك لهم المخزون ديالهم، وكيولي عندنا مشاكل. كي قلتي انا كنشوف لحد الان اطفال. جات عندي مؤخرا واحد الطفله كتعاني يومها، كتقول لي لامها راه كتوصل 10 عقلي كيتبلوكا. عقلي كيتبلوكا حيتاش خدات بسكوي مع الصباح ولا خدات سكر اضافه فيه او شي حاجه فيها اضافه سكريه. نعم. ولا ميم لو سوار، ميم لو سوار كتلقاهم كاين اطفال كيتعشاو بالشيبس، كاين اطفال كيتعشاو لو وليت داك البو ديال الشوكولا اللي كيتحط في الكوتي انا ولا في الفطور خاصو يتحيد داك الشوكولا اللي بون وي هذاك لو طونزا مره عرفتي كاين شي حاجه اللي ولات كل ما كلينا رسميه في هذا الفطور ولا الكوتي. وداك الشيء مثلا وقيت هاد لي دوفوار كذلك كيحتاج الطفل انه يركز شويه. نعم. يعني فاش غيجي في العشيه سورتو لي زوغير دابا على ذكر اوسي لي دوفوار خاصني نورمالمون لي دوفوار
ناخذهم نديرهم من مورا واحد الوجبه، نكون واكل ماشي نكون واكل بزاف، مي نكون واكل مزيان من ناحيه لا كاليتي. ونحاول ان لي دوفوار لي مومون ديال لو دوفوار ما يكونش واحد لو مومون دو ستريس، ويعني نضرب مع داك الطفل باش يدير داك لي دوفوار. وهذا نحاول انني ستركتوري معاه اليوم، اورغانيزي التوقيت. دائما هو الاطفال ils sont très intelligents، ils sont aussi كيبغيو انهم يفرضوا واحد النظام ديالهم. فنحاول انني انا من الاول جورغانيز بلوس كيكون داكشي اورغانيزي. ميم جو بو ميم ندير ورقه وستيلو، عندك من هاد الساعه فلان فلانيه هاد الساعه فلان فلانيه اش غندير. لا راه ورقه وستيلو ضروري ماشي غير نديرها، خاص سنين نديرها باش نتخرجوا باش الطفل المره الاولى ما غيبغيش، المره الثانيه ما غيبغيش، المره الثالثه ما غيبغيش. ولكن فور ميزور غنقولوا بانه راه لي بارون كي كوموند، انا اللي كنحكم في الدار، انت خصك تتبع لو سيستيم، وهذا لو سيستيم هو اللي مزيان ليك. دونك كنوليو كنقسموا ليه الوقت، ماشي حنا غندوزو العشيه كلها في لي دوفوار والضريب وهذا وهذا، وكنتسناو في لونفون امتى يدير لي دوفوار ديالو. كيولي داك المومون لي دوفوار اكفس مومون في النهار، وما حاملش وما كيديرش مزيان في رعب وفي هذا في عدم تركيز. هو بغى يقول لا، يعني داك المومون لي دوفوار هو عاد جاي ينوض، عاد جاي يشرب، عاد جاي يمشي الطواليت، عاد جاي يلعب، عاد جاي. دونك كيولي مشاكل. دونك نورمالمون il faut bien organiser le temps. كنحاول انني نقول له si tu fais مثلا tes devoirs pendant هاد السوايع وهذا، je te donne une récompense، je te donne une autre heure مثلا ديال ترتاح فيها تلعب فيها هذا ديال التابلت ديال الايفون ديال هادي. دونك جينيرالمون هادشي اللي دابا لي زونفون لا بريوكوباسيون ديالهم تيبغيو يردوا كل ما هو الكتروني. حتى التركيز الالكتروني كيلعب دور. هادشي غنهضروا عليه ان شاء الله في الحالات او في الحلقات المقبله. التنويع الغذائي كذلك مساله مهمه. الاطفال كيفقدوا الشهيه لان اللي يفطروه اليوم تيعاودوا غدا، واللي كيتغداوه اليوم تيعاودوا غدا. نزيدك عاوتاني دكتور واحد الحاجه اللي هي مهمه، اغلبيه الاطفال دابا ولا لي سيستيم اللي كاينين في ليكول لي زيكول هي انهم كاينه لا كونتين، كاين الوقيته د الغداء ما كيرجعوش بيان سور اريح ليهم. انا بعدا كتجيني مزيانه هاد اللي يعني مبادره اخرى من المبادرات اللي كيديروا بزاف لي زيكول. مي هنا فين خاصنا حنا عاوتاني نهتموا بداك الغداء، الغديوه اللي غياكلها ولدنا بوحدو اولا بنتنا بوحدها في ليكول. علاش حنا كنركز على وجبات الفطور؟ لانه مثلا بالنسبه للناس اللي عندهم لا كونتين او لي زونفون اللي كيديروا لا كونتين، لي بارون جينيرالمون ما عندهمش وقت انهم يوجدوا لهم وجبه كومبليت. وديجا حتى في ليكول عندهم نص ساعه او 45 دقيقه للاكل ما كافياش باش انهم ياكلوا فيها توتان بلا. وماشي بحال الا رجعنا للدار وحطينا الطبله مقاده مشكله وغنحضيوها شنو غياكل. مزيان سي كونسيي ان الغداء يكون خفيف باش دوك السوايع اللي من مورا الوجبه ديال الغداء ما يحسش فيهم الطفل بالنعاس. حيت مثلا في لي سيستيم القدام لي زونفون اللي كانوا كيرجعوا مثلا للدار وكياكلوا ان غوبا كوبيو، يعني فيه دهنيات كثيره وفيه مثلا بروتينات، فهذا هاد المواد كيستهلكوا طاقه بالنسبه للهضم ديالهم. فاش كيكونوا كيتهضموا كنحسوا بالعيا، كيحس بلي واحد فيه النعاس. فاش كيرجع مثلا مع الجوج كيلقى فريمون دوك 4 سوايع، خصوصا ديك الساعتين الاولى غير النعاس، والاطفال غير حالين عينيهم وهما عيانين وما قادرش يركزوا بزاف. دونك من الاحسن نورمالمون الوجبه تكون خفيفه. فالوجبه ديال لا كونتين يقدروا لي بارون يصوبوا لهم مثلا ميم ان ساندويتش، ولكن الساندويتش توجور يكون فيه لابور دو ليغوم، توجور بوكو دو ليغوم. ندير بلوس كندير دي ليغوم بلوس سي بيان. نعم كنحاول انني نهرس داك لابور كالوريك الكبير ديال لو روبا. نحاول ان مثلا الخبز الا غندير خبز ندير خبز كامل. نعم قمح كامل، اما القمح اما الشعير دائما. نحاول انني يكون كي قلت لي ليغوم ولي بروتين اوسي، ولكن ما يكونش دهنيات فروماج، يعني حاجه اللي غترجع لينا داك لو روبا تري كوبيو وصعيب في الهضم. نحاول انني نعاونوا مثلا بمشروب دائما، مشروب ديال الماء او الماء بالفواكه او الماء بخضار ايضا. بحال كنديروا حنا في العادات الغذائيه المغربيه زوينه، انه مثلا كدير شويه ديال لي كاروت مثلا غابي خيزو مثلا بالقرفه وشويه الماء او شويه الليمون. نعم. كنديروا داك عصير الخيار بالليمون، هادو مزيانين. هاد لو جو حسن ما ياخذ جو يعني مصنع ولا نكتار من الحانوت ولا هذا. نحاول ما نكثرش ليه السكريات بزاف السكريات، ولا عطيت سكريات طبيعيه. فنعطي كي قلت دابا في لا كونتين ضروري ديك وجبات الفطور. ايماجين واحد الولد ما فاطرش الصباح ولا كونتين ما واكلش فيها عنده واحد نص ساعه ولا شحال، غياكل غابيدمون. كيفاش غيدير تيوصل حتى
لقيت الربعه ولا الخمسه وهو ما هذا يعني سي نورمال غيجي الجوع، سي نورمال غيجي يفقد التركيز، سي نورمال غيبدا كيغوت وما كيكملش النهار في ليكول كوم يلفو. دونك فريمون يفو اسيي دو دائما نفكر داك لونفون جو لوبليج المره الاولى المره الثانيه، من بعد هو غيلقى راحته. وجبه الفطور مهمه كناخذ فيها وقتي وكناكل فيها مزيان. نعم يعني كنعطيوهم جميع المكونات الطبيعيه. هنا لي مامون اللي كيسمعونا هذا الصباح يديروا شويه ديال ليفور الصباح سورتو يفيقوا ويديروا كذلك جو زوين. احسن وجد بالليل كاع الا ما كاع حتى المكونات ما كتخسرش، ما كتخسر. تحطي شويه الخبز كامل، شويه التمر مثلا، شويه الزبيب، شويه ديال البيض مثلا، الفواكه الجافه فوالا ديال الفائده للاطفال وهما سكريات طبيعيه. اوليو باش غندير سكر ابيض ندير مثلا العسل في الاطعمه او في الحليب مثلا. الى ممكن يشربوا مثلا الحليب هكا كان احسن. نتفاداو كل ما هو كورن فليكس، كل ما هو شوكولا اون بودر اجوتي لي شوز اندستريال. باش قلت لك فدوى ان هذا هو المشكل، هذا الشيء اللي ولا دابا في الطبلات الفطور بزاف دابا هذا الشيء كنلقاو ديما داك التوجاد داك الشوكولا اللي كيتخلط مع الحليب. حتى لي زونفون il réclament راه ماشي عاوتاني لو مو لي بارون. حتى لي زونفون كيقول لك انا ما ناكلش فرomage مثلا ولا الخبز بالزيت. شكون باقي دابا لونفون كياكل خبز بالزيت؟ كاينين. انا الاسبوع الماضي كنت مع صديقه برافو عليها، نبغي نحييها فدابا الصباح انها ديما كدير واحد لو جو مع وليداتها، انها كدير لهم طبيسيل صغيور في زيت العود مع نص فرماجه، كتقول لهم يلا غادي نغمسوا بحال هكذا، وكتبقى تلعب معاهم داك الصباح. تبارك الله عليها الخاطر اللي عندها، بغات كلشي يوليو لي ماما هكذا. يعني تحببهم في هذاك الحبيبي والخاطر والوقت. هذا الشيء ماشي كاع لي بارون الله يحسن العون، ماشي كاع الناس عندهم نفس لا بوسيبيليتي. مازال اون فام مثلا او فوايي ولا اون فام اللي خدامه ليبر ولا عندها شويه الوقت، جو كومبرون. ان بابا اوسي لا ميم شوز. مي دي بارون الله يحسن العون تيفيقوا هما براسهم داخلين مع الثمانيه، براسهم عندهم جري وهما براسهم خصهم يفيقوا في السبعه، وديك السبعه اللي يفيقوا يعاونوا لي زونفون يلبسوا حوايجهم ولا يلبسوا هما ولا. دونك فريمون يفو سي لا رياليتي، يفو بونسي ا سا اوسي. مي نحاولوا نقصوا من هذه المكونات. فوالا مي المهم انه وجبه الفطور كنجلس مع وليداتي كناكلوا كاملين. خصنا نبدلوا السيستيم، ولكن من المحظوظين ان نقدروا نجمعوا حتى في الغداء حتى وجبه الغداء اكزاكتومون. مي دابا كي قلنا حنا كنهضروا على لو سيستيم تاع لا كونتين، فكيولي الفطور والعشاء هما الوجبات الاساسيه. طيب عندي سؤال من عند امال اللي قالت لي مسؤولاتنا دابا، قالت واش نقدروا مثلا وقيته الكوتي نديروها عشاء باش هكذا نقدروا نرتاحوا؟ نعم ان مثلا لونفون دابا وليداتها تيجلسوا لا جورني كامله، قالت لك انا كنفضل ان ديك الوجبه الكوتي نديرها لهم داك لو كوتي ولا نعطيوهم داك لو روبا رابيد ويكون صحي مزيان. فاش كنقول صحي صافي غير طبيعي، ما فيهش مكونات بزاف اصطناعيه، ويكون فاسيل في الماكله، ويكون فيه فاري يعني بزاف المكونات في واحد شويه ديال ليسباس. كي قلت نقدروا نجمعوهم في ساندويتش ولا في ان بوتي بو كوم سا. ابخي اما يجيو لي زونفون نعطيوهم اون بوتيت كولاسيون، من الاحسن يكون ان ياغورت ولا ان برودوي ليتي. اون اتوندون نوجدوا العشاء. العشاء مزيان الى لي زونفون غادي ينعسوا مثلا فيغ 8 ولا 9، فنورمالمون العشاء خصو يكون فيغ 7 ولا 6 فوالا كري شويه اكزاكتومون، باش فنديروا ان الوجبه مزيانه ليهم ولينا اكزاكتومون. منها لي مامون كيتهناو وكيحيدوا عليهم العشاء، منها كنجمعوا كاملين وكناكلوا دان سول كو. دائما توجور العشاء يكونوا فيه سكريات بطيئه او نشويات. ماشي خايب اننا نعطيو لولادنا دي بات، نعطيوهم قمح مثلا كومبلي، نعطيوهم مثلا شويه الروز شويه الشعريه، نولفوا اننا ناخذوا مثلا دي سيريال جداد بحال لو كينوا بحال لافوان اوسي مزيانين وفيهم بروتينات وفيهم اوسي دي فيتامين دو جروب بي. دائما لابور دو ليغوم في شاك روبا يفو ان ابور دو ليغوم ضروري. وما نساوش اننا دائما يكون المشروب يعني الماء او مشروب اللي هو او العصير طبيعي مقاد في الدار احسن من المشروبات الغازيه. نحاولوا ان لي فروي او لي جو دو فروي يتخادوا في وسط لا جورني، حيت هما سكريات وكيتخمروا في الجسم بالليل، فنحاولوا اننا ناخذوهم في وسط الوجبه. بما اننا لا جورني اغلبيه مع القرايه ولا الخدمه ما تنكونش عندنا الوقت، فمزيان ان تكون معده فارغه بحال اللي هما في الفروي كيتخادوا في وسط النهار باش كيعاونونا يجددوا لنا الطاقه وباش كيتحرقوا فاسيلمون. ماشي بحال هذا لو سوار وي ناخذوا سكريات بطيئه، ناخذوا بروتينات اللي غيعاونونا باش ناكلوا مزيان ونشبعوا. لونفون خصو يشبع بالليل باش ينعس مزيان وما يفقش بالليل يقلب ما ياكل، وباش ايضا
كيعاون على تجديد الطاقه ديالو، طاقه وقدرات الاستيعابيه، فهي كذلك كيركز هذاك التغذيه كتلعب فيها دور كبير. اللي خداو. حنايا فاش غادي نتبعوا سيستم او نظام غذائي متوازن وملائم لاطفالنا، فبلا ما نحسوا غنلقاو حتى حنايا غاديين نفس الطريق. اكزاكتومون هادشي بغيت نقول، يعني انا لي بارون نحاول انني نمشي في نفس السيستم، بيسكو سي بيان بور مي زونفون، سي بيان بور موا اوسي. فما نحاولش اننا نشري واحد المكونات ولا نشري بواسون غاز ولا شي حاجه ونقولوا لا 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 انت خصك تاكل هكا وانا جو بو بروندر هكا. دونك نحاول انني نمشي في توجور في لو ميم سيستيم. بغيت ناكل شي حاجه اون دور هادي نحاول بعيد على لي زونفون ديالي، ما نبقاش هذا، حيت هما لي زونفون بزاف تياخذوا ليكزامبل من لي بارون. دونك نحاول انني نمشي في لو ميم سيستيم وراه سي بور لو بيان دو توت لا فامي. نعطيك اكزامبل مثلا مشروب غازي اوكي غير مفيد بالمره، ولكن الطفل ما حدو كيشوفو فوق الطبله راه غيبقى ديما باغي بيان سور، كيبقى يقول لك عطيني، ما يمكنش يقدر يدوز ياخذو. فحنايا من ديتنا لراسنا من حنايا منين بدينا حنا مع الطفل اننا نحيدوا منه هذه العادات الغذائيه الغير السليمه اللي للاسف كنولفوها شي شويه في فصل الصيف او في العطله ولا كومونيكاسيون. خاصنا نحيدوا. انا كنفضل مبدئيا يتحيد داكشي اللي غادي يديرونجي، يتحيد داكشي اللي غادي وفاش نحيد كنشرح كنقول فوالا هذاك الشيء خديناه في الويكاند، خديناه في لي فاكونس. دابا سي لو مومون où on va un peu changer de système، ناكلو مزيان، ناكلو في الدار. هذا كل واحد غادي يعرف كيفاش لو لونغاج كيفاش يهضر مع وليداتو. اكزاكتومون. المهم ان لا كومونيكاسيون ميم في لو كوتي اليمونتير كنشرح، ماشي كنتبسل وكنحط لولدي كل هذاك الشيء اللي عندنا في الدار، هادشي اللي درنا اليوم كل بزاف منك وهذا لا. نحاول نشرح ونقول هذاك راه مزيان، هذا راه هذا سي فري كنعياو عاوتاني يعني كلنا وفي غير الوليدات حنا كنعرفوا بان التغذيه ديالهم كتساهم في النمو، في قدراتهم الاستيعابيه، في تطوير كل حاجه فيهم، فنعطيوها اهميه قد ما كنعطيو اهميه ليكول اللي غنحطوا فيها ولدنا وبشحال غنخلصوها، والحوايج اللي غنشريو والشكاره ما نعرفش شنو فيها ومنين شريتها. ضروري التغذيه مهمه. فاتت الثلاجه ونهار غنمشي غنتقدى بعقلي مزيان محضره، ماشي غنشري داك الشيء بالزربه او لا غنقول ماشي مشكل. فدايما التغذيه كيف ما قلتي، مثلا غناخذ لي بات، غناخذ مثلا دوك لي بات اللي يعني بحبوب كامله، غناخذ مثلا خبز، غناخذوش خبز ابيض، ناخذ خبز كل شيء موجود، كل شيء موجود، كاين كل شيء. هذا خاص غير شويه الوقت. ايوا ما ناخذ ديك الباكيه تاع البسكوي الكبيره ونبقى نقول كل نهار غنعطي عليه الكوتي، نشري لي زانغريديون ديال الكيك ونقادو كاع كاملين. كاين دابا دي جون اللي يبو فيغ سا، كاين دي باتيسري بارتو تو بو كاين دي باتيسري زوينين وغاديين ونقيين ودي في ميزون. المهم انا باش هو يحب دكتور فدوى، باش يحب هو كذلك هذاك الكيك اللي غيديه معاه، لانه يقدر انا اللي غنديرها مثلا غادي نلقى بان في ليكول غيكونوا شحال من واحد جايب شحال من حاجه، هو غيحب سورتو الا كان المذاق زوين. المذاق زوين غيحب. لا ولكن كذلك الوليدات الصغار بيناتهم كتلقى جايب بسكوي فيه مثلا شخصيه كارتون او لا، يعني كيكونوا بحال كيقول لك لا انا بغيت بحال صاحبي في ليكول عنده هذا تيشري هذا البسكوي حيت فيه بنتين ولا فيه ديزني ولا فيه ما نعرف شنو. مزيان انني نشرح له وهو تيقاد الكيك يعجبو الحال او هي يعني الاطفال كيعجبوهم يشاركوا لا كومونيكاسيون، ونكومونيكيو معاهم بهذه الطريقه. كل ما هضرنا نزيدك عاوتاني حاجه اخرى، خضره مشكل كبير عند كاع لي بارون، انت اكثر وحده غتكوني عارفه هذا الموضوع. نقدروا نحطوا للطفل بلا فيه خضيره مسلوقه او لا مقاده او لا في التورتيه. سي كو il faut toujours avoir une sauce بالخضره او لا تخلط مثلا. فوالا لي زونفون باش ياكلوا الخضره il faut que ça soit il faut y avoir de la sauce. Plus il y a la sauce ou le madar zouin, les enfants c'est toujours avec le madar. Plus il y a le madar zouin, plus on mange داكشي كامل. Les gratins. Voilà. Donc il faut essayer de cacher les légumes qu'on va faire. Et نحاولوا نديروهم sous forme de recettes جديدة, une sauce avec des légumes, un gratin avec des légumes, des choses comme ça que les enfants peuvent يذوقوهم يجيهم زوينين وياكلوهم. Même on peut même faire un peu de fromage dedans ou là-dessus, شي حاجة بحال qui va يعطيها مذاق يعطيها مذاق زوين وليز انكوراجي à les prendre. نعم. كتبقى واحد المسألة هي أساسية غنسولك عليها آخر حلقة اليوم، هي طريقة حفظ الطعام. كنعرفوا مثلا أغلبية غيديو معاهم داك لو باك أو داك اللانش بوكس كيف ما كيتسمى، فيه الغداء يعني هو طيب من الصباح وقيت 12 بزاف كاينين لي زيكول غيسخنوا
باش نحاولوا نتفاداو مثلا الطاجين، داكشي المريقات ديال الصوص وداكشي ما نديروش بزاف، لانه ما غاديش ما كيتحافظش عليه، وخاصه دابا حنا في مراكش شويه درجه الحراره طالعه، فنحاولوا نديروا حاجه اللي سهله في الحفظ، فنتفاداو كل ما هو طايب بزاف بمرقه بهادي نتفاداوها. او درنا شي حاجه بلا صوص نعزلوا لا صوص اكزاكتومون. شي نقول لك مثلا لا سالاد غندير اون بيتيت سالاد ولا شويه لي ليغوم، فنحاول ان مثلا غندير مع خل ولا هذا يكون بوحدو باش حتى دوك لي ليغوم ما كيدبالوش وما كيتغيرش اللون فوالا، وما كيخسروش اون جينيرال، حيت اون جينيرال في الماكله كل ما كاين ماء في المكون كل ما كيخسر غابيدمون، لانه الماء سي ان ميليو فافورابل بور لي باكتيري. يعني كاع الحاجه اللي غادي تميه لينا وفيها مثلا مكونات وما طايباش مثلا تقدر تخسر فاسيلمون. من الاحسن ادوبتيو لي ساندويتش، ادوبتيو دي بلا فوالا، ندير مثلا اون غرياد رابيد او نديرها، نحاول انني ما نديرش لي بيغي ديال مثلا الخضره، دي بيغي دي غراتان تو سا يعني لي غراتان تخليهم للغديوات وسورتو الاكل اللي هو غادي يكون في وسط النهار الاطفال، الحاجه اللي هي دغيا اون بو ميم فيغ مثلا اون بيتيت بيتزا في الدار فوالا، يكون داكشي مكونات طبيعيه، يكون شويه د لاصوص طوماط بروتينات، شويه الفروماج هذا اللي لونفون يل بو ابري يديها يسخنها في هادي. نديرو مثلا دي كروك موسيو دي توست على الانتيريور فيها غير ما نتفاداو لي شاركوتري، ونديرو مكونات طبيعيه مثلا لحم طبيعي شويه لا داند ولا فروماج ولا غير طون مثلا. المهم يكون دائما لا سالاد من الداخل دي طوماط دو ان بو دو ليتو، المهم يكون داكشي فاسيل اللي غير لو طون كيل كونسوم ولو طون اللي يجي للدار عادي ياخذ مكون هذا. غنحاولوا اننا نعوضوا في العشيه شي حاجه اللي كنكثروها مثلا. اخر ميساج اللي بغيت نوصل ليه مامون سي كو نحاول انني ندير شويه د ليفور باش ما ندمش عليه ابري. يعني في الاول كيبغيو يسهله والله يحسن العوان فوغ مزور نهار على نهار كيبغيو لي مومون غير حاجه غير واحد الساعه كتندم كتلقى راسها لونفون ديالها زاد في الوزن ولا مرض ولا مرض ولا عنده شي خاصه السمنه هذا هو المشكل. من بعد كتقول لك واش غندير دابا كاين مشكل السمنه، ولكن دكتور حتى الوليدات اللي تيبقاو في يعني في البنيه ديالهم ضعاف وهذا تيكونوا معرضين اكثر. نحاول ندير قليله نعم باش من بعد ما ندمش عليه. ديما نفكر ان من بعد ça peut avoir des conséquences اللي هما شويه ثقال على لونفون. ندير شويه د ليفور باش من بعد نرتاح. فوالا شكرا لك دكتور فدوى بلوك على حضورك معنا اليوم. حلقتنا اليوم معك كانت ممتعه جدا لان الحديث فيها كان على نمط الحياه الصحي والملائم سورتو الاطفال، ودابا جات في وقتها مع بدايه السنه ومع لادابتاسيون كانت نتادابطاو حنا لكل شيء مع ولادنا ومعنا حنايا وصحتنا. موعدنا ان شاء الله كيتجدد معاك في القادم من الحلقات، وباقي غنهضروا على مواضيع كثيره. خليكم معنا ونكونيكسيون على لاباج facebook.com/فدواهرات. ديجا خليت لكم لانونس من البارح، تقدروا تخليو لنا اقتراحاتكم تساؤلاتكم استشاراتكم الدكتور فتقدري تجاوبيهم كذلك. وما تنساوش فدايما اذا تبعنا نمط حياه صحي لينا وليداتنا فحياتنا غتكون اسهل وكل الامور ما كيبقاش فيها مشاكل سواء على المستوى الصحي وعلى كذلك تنظيم حياتنا. شكرا لفدوى بلوك اخصائيه التغذيه والحميه الغذائيه. ضيفتنا فدوى فهي حائزه على ماستر تغذيه جوده الطعام المصنع في اطار تحضيرها للدكتوراه في نفس التخصص من جامعه اوفيك ببرشلونه. حائزه فدوى على شهاده في الحميه العلاجيه عند الاطفال من جامعه الطب بالرباط، ومؤطره في المعهد الدراسات الشبه طبيه بمراكش، كذلك متخصصه في المتابعه والمرافقه الشخصيه. فدوى فانتي كوتش اون نيوتريسيون، تعجبني انا هذا التخصص هو لانك ترافقي مثلا الناس اللي باغيين ينقصوا الوزن او يزيدوا الوزن، كذلك حميه الناس اللي عندهم امراض مزمنه مثلا نعم. قلب، شرايين، ضغط دموي، سكري، الله يحفظ سرطان. كترافقي كذلك حتى الرياضيين نعم. حميتهم الغذائيه، والاطفال اللي اليوم كنا كنهضروا عليهم بشكل اللي هو كبير بزاف، لان ضروري جدا الحفاظ على صحه وليداتنا، ولان العقل السليم في الجسم السليم. ماشي غير فقط غادي نديروها رياضه فقط، تغذيتنا خاصها تكون منتظمه ومتنوعه، في نفس الوقت نحترموا فيها معايير السلامه. مرة أخرى كنقول لك شكرا كبير لصديقنا أحمد في إخراج حلقة اليوم. خولة في استقبال المكالمات. سلام كبير لكم فين ما كنتم. بسلام عليكم.